عبيد إدريس في حسن الصوت ووجدنا من تلاوتك التماني على الصدور. الآن أولا نشكر ضيوفنا الكريم خصوصا فضيلة الشيخ والقارئ الذي يقرأ القرآن في أكبر الأنفس وسور القرآن يتلو في نفس واحدة سورة الفاتحة سورة الضحى سورة التين وهو القارئ فضيلة الشيخ القارئ المقري القارئ في شعبان من تنزانيا يدعوهم لتلاوة القرآن ونشكره جاء إلى وطننا افغانستان القارئ فضيلة الشيخ ضيفنا الكريم قارئ في شعبان من تنزانيا يقرأ القرآن.